يا ام كيان، ده المفروض ايصال امانه انت ماضيه عليه، وكان مع محامي اعرفه، يا تدفعي يا اما تاني يوم هيوديه المحكمه. لا انا مش ماضيه على وصولات امانه، ما بمضيش اصلا ولا ببصم على وصولات امانه، انا واحده مرتاحه. دي بصمتك؟ لا دي مش بصمتي. طب خلاص براحتك، نوديها الحكومه وبيقولوا للحكومه ان دي مش بصمتك. لا حكومه ايه؟ انا مش بتاعه حبس ولا وش حبس. طب ما يعني ده منظر واحده تتحبس؟ لا طبعا، والله انت ست كبيره، بس انا خلي بالك انا بعمل خير. والله بعمل خير، انا لقيته عند محامي صاحبي والحته دي انا يعني قعدت فيها كتير، فانا جيت عشان خاطر اعمل خير. طب انا مش معايا فلوس دلوقتي، طب تاخد دهب طيب؟ مفيش مشكله، بس يعني ده 45000 جنيه. طب ده اكتر من 45000، الدهب بتاعي يعدي. طب ماشي، طب هتيجي معايا نوزنه ولا اخده ولا؟ لا خده، بس انا اهم حاجه اخد الوصل دوت. طب ما انا لما اوزنه الاول يعني اديني الدهب اوزنه هجيب لك الفلوس، طب في فرق هجيبهم لك. ماشي. ايوه انا على عيني يا امي. انا مش عارفه، طيب انا مش متاكده ان دي